اللهم صل على محمد وآل محمد। السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتنة الزمان। السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا قوم الكفر والطغيان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا دافع الظلم والعدوان. عجل الله فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرزك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد عجل فرج آل محمد.